بارتفاع 11 سنتيمتر، كيكة سهلة بالشوكولاتة بمذاق لا يقاوم، لذيذة وسهلة وبمكونات اقتصادية ومتوفرة في كل بيت. غادي نحضروا كيك بالشوكولات سهل وسريع ولذيذ، والأهم كيجي إسفنجي من الداخل. وغادي نحضروا الصلصة اللي غادي نسقو بها الكيك اللي سهلة واقتصادية. كما كتشوفوا في الصور الكيك ناجح 100% من أول تجربة. إذا كنتي أول مرة تشوف القناة فمرحبا بك، ادعمنا باللايك والاشتراك. نمر إلى المقادير وباقي مراحل التحضير. بسم الله. عندي 3 ديال الحبات ديال البيض، يعني كنت جبدتهم قبل من الثلاجة 1 ساعة قبل. كوب من السكر الخشن، و كيس 8 غرام من الفانيليا. لنجاح الكيك دائما كنخدموا البيض والسكر جيدا حتى كيتغير اللون ديالو. هاد الكيك هذا غادي نخدمو معكم فقط باليد. غادي نضيف كوب من الزيت ما يعادل 150 مليلتر، اما السكر 100 غرام. غادي نضيف الزيت دفعات، يعني ما غاديش نضيفو دفعة واحدة، يعني انا كنكب وكنخلط. هنا غادي نضيف كوب من الحليب ما يعادل 200 مليلتر. العبار ديال الكأس العنبة كياخد كأس ونصف، يعني تقريبا نصف، ماشي ربع وماشي نصف، يعني تقريبا نصف. من الأحسن الحليب مثلا كان عندكم في الثلاجة كندفيوه فقط واحد القليل، يعني ماشي كندفيوه بزاف، غير كتطلع مع ديك السخانة كنطفيو عليه، كنزيدو كنخلطو مع الخليط. النواشف عندي 2.5 من الدقيق الأبيض الرطب الخاص بالحلويات. ديك النصف ديال الكأس غادي نعوضو ب2 من ملاعق كبيرة من الكاكاو المر. وغادي نضيف 2 خميرة كيميائية من فئة 8 غرام، يعني مجموع 16 غرام. كما قلت لكم اذا بغيتوا مثلا الكيكه ماشي ديال الشوكولات، يعني بغيتوها بيضاء، غادي تكملوا ديك نصف كأس ديال الدقيق، غادي تكملوه بالدقيق، غادي يصبح 3 ديال الكؤوس ديال الدقيق. صافي غادي نخلط هاد المكونات جيدا، يعني هاد العبار كيجي هو هذاك، يعني 2.5 من الدقيق مع 2 ملاعق من الكاكاو. صافي كنحاول في هذه المرحله نخلط مزيان، يعني باش ما يبقاش حتى شي كتله ديال الدقيق في القاع ديال الاناء او شي حاجه لنجاح الكيك. واصلا ملي كنبقى نخلط مزيان العجين يعني بحال كتختمر، كتعمل واحد الفقاقيع، يعني عاد عرف ان الكيك غادي ينجح. وهنا السر الاخير باش يجي الكيك طالع وهشيش، غادي تضيفوا واحد الملعقه ديال الخل، ولكن حتى المرحله الاخيره، يعني صافي انكم ساليتوا. عندي هاد المول هذا اللي في الاتساع ديالو 22 سنتيم وفي العلو 8.5 حتى 9 سنتيم. غادي ندهنو بالزيت وغادي نرشو بالدقيق، يمكن لكم تدهنوا بالزبده. طبيعه الحال غادي نوزع الدقيق وغادي نحيد الزوائد وغادي نخوي الخليط ديال الكيك. هنا انا ضفت قطع من التمر، تقريبا من 4 حتى 5 ديال الحبات ديال التمر، قطعوهم قطع صغيره.
هاد التمر هو اللي كيخلي الكيك كيجي رطب من الداخل وكيجي معلق وكيعطي واحد المذاق. زعما الصراحة كيجيو لذيذ بزاف. يمكن لكم تعوضوه مثلا بالعنب المجفف او اللي بغيتو او نوع من المكسرات، ولكن انا كنفضل التمر. كنوضعو بهاد الطريقة هادي، كنوزعو ومن بعد يعني كنغطسو في الخليط ديال العجين صافي. كنخلي الكيكه ديالي في المول بهذا الشكل نمشي كنشعل الفرن حتى كيسخن على نار مهيله 180 درجه فقط من الاسفل. للصلصه كنحتاج كأس يعني ماشي عامر من الحليب، كنضيف له 8 قطع ديال الشوكولا كندوبهم. ملي كنخرجهم كنضيف عليهم واحد العلبة ديال دانيت ديال الشوكولا او الزبادي ديال النوع ديال الشوكولا صافي. وكنخلي ديك الصلصه جانبا. كنخرج الكيك ديالي كيجي على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا في الصور، كيجي ناجح وطالع وخفيف. يعني واضح ان الكيكه كتجي ناجحه بهذه الطريقه وبهذه المقادير اللي عطيت لكم. يعني كناخذ كوردون وكنثقبو يعني ثقوب باش يتشرب معايا الصلصه. وهنا كملاحظه الكيك اذا كان بارد الصلصه خصها تكون دافيه، واذا انا خليت الكيك حتى برد تماما وضفت هاد الصلصه حتى الصلصه كانت بارده يعني وخليتها حتى تشرب ديك الصلصه. كنزيد نشكل ثقوب بهذه الطريقه باش كتدخل الصلصه حتى لداخل. يعني يعني شكوها ما امكن باش تشرب معكم ديك الصلصه. يعني كتجي سهله وسريعه. انا المقطع ديال ملي ضفت دانيت كان ما كنتش شغلت الهاتف يعني ما خدمش حتى لاخر مرحله. عاد وريت لكم انني ضفت دانيت صافي. والتزيين كيبقى اختيار. يعني انا زينت فقط باللوز ايفيلي اللي حمرته واحد القليل في المقلاة. كيجي على هذا الشكل هذا. غادي نقطعه معاكم وغادي تشوفوا الشكل النهائي من الداخل. كنصحكم تجربوها اكيد غادي تنجح معكم. فقط تبعوا عفوا الخطوات والمقادير. كتجي على هذا الشكل، كتجي خفيفه بحال الريشه يعني اسفنجيه من الداخل ولذيذه في المذاق. كنصحكم تجربوها. وديك القطع ديال التمر عطاوها واحد المذاق خطير يعني اسفنجيه بمعنى الكلمه. ناجحه 100%. غادي تنجح معاك من اول تجربه. وصلنا لنهاية الفيديو. كان هذا هو الفيديو ديال هذا النهار. وسمحوا لي على الصوت ديالي عيانه شويه. نتمنى يعجبكم والى اللقاء في فيديو اخر بحول الله.